بلاد السلام عليكم، صباح الخير عليكم. هذا الصباح، هذه دابا 6 الا ربع ديال الصباح. واحد المنظر زوين ديال الثلج، واخا سبحان الله الثلج كيكون سخون. الناس كلشي كتشابل كيحيدوا الثلج من الطريق. دابا هو الواحد الا ما حيدوش في هذا الصباح تيلصق، تيولي كيزلق. المهم هو واحد المنظر الصباح مع 6 الا ربع. المهم البنات، واخا الثلج واخا العاصفه كلشي الناس غاديين خدامين. المهم البنات راه واخا الثلج الحمد لله الثلج يكون سخون وزوين. تبارك الله الشجرات كلهم تغطاو بالثلج.